بسم الله بديت وعلى النبي صليت وهذا البقالة نيت. يا الشمس الضوايا يا العالية في سماك، لو كان صفتك مرايا ونشوف وجهي بدواك، يعود ربحي وغنايا ويقسم سعدي ذاك. صحفتكم مشاهدينا كما عودناكم عدد جديد من برنامج قاعدة الأحباب، معنا زميلتي أمينة اللي عودتنا بجديد في أركانها. أيضا يحضر معنا ضيوفنا اللي شرفونا بحضورهم اليوم. بدأت الموسيقى في سن مبكر، شاركت في عدة مسابقات للموسيقى الأندلسية، حازت على عدة جوائز، حصلت على المرتبة الثانية للمسابقة الكبرى للمرحوم الهاشمي قروابي، وهي من بين الأشخاص اللي ساندوا المواهب الشابة في هذا المجال. ضيفتنا الحاضرة معنا اليوم صباح الأندلسية. مرحبا بك معنا فنانتنا، صحة فطورك. الله يعيشك، انتم زاده ميرسي بور لانفيتاسيون. يسلمك. ومن بين المواهب الشابة اللي ساندتها فنانتنا اليوم عثمان بن داود، مرحبا بك. الله يسلمك، صحة فطورك. أمينة مرحبا بك، صحة فطورك. كنزة صحة فطورك، صحة فطوركم مشاهدينا الكرام، ونرحبوا بضيوفنا راهم حاضرين معنا. ضيفتنا لو كانت تعرفينا أكثر على صباح الأندلسية. اون ارتيست اللي كما قلتي بدات مشوارها الفني، العمر ما كانش يفوت 6 سنين. فوالا جو براتيك لا ميوزيك دوبي مون جون اج، نلعب آلات مختلفة. كيفاش حتى دخلتي للموسيقى؟ لو هازار سيتي بيان سور لو دون، الموهبة كانت. مون غران فرير ما انكوراجي، كنت دخلت دي كور دو بيانو في الاول، جيتي با شانتوز دونك بديت لو كوتي انسترومونتال، ومن بعد مشات الحالة اون ابري بالعقل. من بين المشاركات اللي شاركتيها في لي بلو ريسون لو كونكور تاع الشيخ عبد الكريم دالي، وين تحصلت على 3 بري، اي ان 2015 تاع الشيخ قروابي الله يرحمه. الله يرحمه. فوالا. يقولوا الفنانة صباح الأندلسية تساند كثير المواهب الشابة. وي باسكو n'a pas eu cette occasion. انا نحكي على نفسي، j'ai pas trouvé beaucoup d'aide كي كنت صغيرة، donc on essaie un peu de casser le pourquoi pas on aide les jeunes. عاونوك انت من قبل؟ نو sincèrement حبيتي تعاوني؟ وي. كيفاش كانت البداية تاعك؟ بدايتي انا قلت لك كنت ميوزيسيان جمعيات، باسكو ما راهيش نهار ولا اثنين ولا، دونك هو مسار. اختلفنا في الجمعيات بليزيور اسوسياسيون كنا كوتوايي، كل شيخ واش يعطيك، حتى لحقنا لنيفو وين قدرت نخرج وحدي يعني وعملت ان اوركستر تو الحمد لله. يعني اكطوالمون جو ترافاي ا تيتر بارتيكولير بلوس مع الشيوخات تاعي اللي كانوا الشيوخات تاعي، دوك انا نخدموا كيف منهم سي كاتب نجيب اللي نحييه بالمناسبه، راه شايد الفرقه النسويه وانا راني معاهم. نقولوا لك عثمان، كيفاش دخلت الموسيقى الأندلسية؟ الموسيقى كيفاش بديتها؟ انا كنت صغير ما كنتش ندير كاع موسيقى، كنت في الكشافه الاسلاميه فوجي الوفاء نحييهم بالمناسبه. كنت مع مجموعه صوتيه، ما بينها كانت معنا صباح أندلسية، كنا نديروا حفلات. يعني كنتوا تعرفوا من قبل؟ على بالك داني كنت كنا صغار كانت تجي، كنت نشوفها كي كنت تجي باسكو ما كانتش معنا في فوج الوفاء، كنا نسكنوا في حومه واحده، كنا نسكنوا في كافينيا، دونك الفوج هذاك يجمع كاع ولاد الحومه بنات الحومه يعني تعلمتي تاني من الفوج؟ نو انا كنت نقري صغار تما، كنت حاكمه قائده في الفوج. فوالا تو طافي مي صادات حتى نسيت هذا لو ديتاي انا. قلت لك كيفاش بديت. شغل كي كانت تجي تماك شغل دير الحفلات، كنا نديروا الحفلات مع الفوج الوفاء هكذا، كان يعجبني الحال، بصح ما كانش عندي الخط حتى كي لحقت الله تاع 19 سنه. 19 سنه كانت طلعت مع خويا كومبارازار، كانت عندهم ريبيتيسيون، طلعت كان هذا الشيخ نجيب كاتب الله نذكره الله ان شاء الله، كنا قاعدين قال لي حابب تعلم موسيقى؟ قلت له نعم. قال لي ان شاء الله، قال لي روح، قال لي انا نقري بالسبت وثلاثه، قال لي تحب تجي؟ قال لي ايش لي انستريمون؟ كنت انا الانستريمون الاول ديالي موندولين. كنت تعرف تلعب من قبل ولا؟ ما كنت نعرف كاع، كنت خويا الكبير كان يعطيني دوري مي فاصو لا سي دو لا غام، كنت نتعلمها في الظهر بلتهم بها. بديت نتعلم بالعقل، دخلت عند الشيخ نجيب كذب، ومن بعد العام اللي موراه دخلت المعهد الوطني تاع الموسيقى، تماك بدات البدايه. دوكا شحال عندك؟ دوكا راني في 7 هكذاك 7 سنين. صباح شحال عندك وانتيا في
هكذا من بعد يفيقوا بيا شحال فيها لا ابي فخي ما نقولش بزاف. مو انا اكtuellement جي 33 ans دونك حسبي انا بديت جافي 5 ans دونك راه مشوار كوميم اسي لوغ ومازلنا نتعلموا ان شاء الله مازال خير القدام. وقتاش بديتي تغني؟ مينيموم 15 ans depuis 15 ans que je chante parce que في الاول بديت كوم سوليست في الجمعيات قبل ما نخرج وحدي. دونك في الجمعيات لو كونسيبت دو لاسوسياسيون لي بيل فوا يخيرهم هكذا يعطوهم كلكو باساج وكل واحد عنده ان سولو في لي سواغي من تما اللي تعلمنا دايور ليكسبيريونس دو لا سين. لو كان ماشي شوخه حنا ما راناش هنا. ايوا وي الآلة الأولى اللي تعلمتي عليها؟ ما جيتي بيانيست في الأول اي كوم سيت ان انسترومون دو باز خلاني نتعلم براتيكمون تو لي انسترومون دو ميوزيك من بعد. الآن تعزفي على كل الآلات. نعم الآلات. الله يبارك. يبارك فيك يعيشك. الله يحفظك. ممكن تعطونا مقطع؟ وي افيك بليزير. مشاهدينا نخليكم مع مقطع عثمان وصباح ونكمل قعدتنا. مدمني حين ارتجى مدمني حين ارتجى وتولي الايام سلواني مدمني حين ارتجى تولي الايام سلواني ونقيم يا فرجة ونقيم يا فرجة مع اللي نحبو يهواني كيفاش العاشق ينجلى كيفاش العاشق ينجلى من الحب اللي كواني يا بالرج يا طويل القايمة يا ساكن بينا ظروف التنين ما ترعاشي في بحيرة لا لا مولات الخلخال بورطنين يما يما شوشتي مطفورة هادو 7 سنين ما صليت كي جيت نصلي نسي است الصورة وتفكرت خليلي وبكيت يا بالرج يا طويل القايمة يا ساكن بينا ظروف التنين عم ترعاشي في بحيرة لا لا عمولات الخلخال برطني يعطيكم الصحة متعتونا اليوم في قعدتنا. الله يسلمك. ان شاء الله مشاهدينا تاني يكونوا استمتعوا كيما حنايا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. صباح قولي لنا علاش اسمك صباح الأندلسية؟ باسكو جي كومونسي بار لا ميوزيك اندلوز. في الاول انا كي بديت بالاندلس. علاش خيرتي الأندلس؟ سيتي ان شوا سيتي ان دون ما كان حتى واحد في لا فامي يعني يغني اندلس جو سوي لا سول سيتي ان شوا دونك على بها سميتي روحك صباح الأندلس. باسكو مون باركور كي بديت بالاندلس ابري باش وليت نغني لا فاريتي تو. صح نقولوا عندك ستيل خاص بك انتيا ولا
Bon, moi je chante tous les styles. بصح ديما un artiste يسيب روحو في un style déterminé. بصح moi je chante tous les styles donc j'ai pas de problème. الله يبارك. وزونا نتعلموا. شكون اللي يكتب لك الاغاني تاعك؟ Bon actuellement كاين شاعر اللي نحييوه بالمناسبة عبد الرزاق طوبال. هذا سي ان امي او ميم طون يكتب لي خواطر هكذا يكتب لي دي شانسونات وكاين اللي لحنتهم انا كاين اللي مون بيانيست سمير بحي دايوغ رانا نستناو فيه باش نبداو الخدمه راه معطلنا شويه ان شاء الله. دونك ان شاء الله بخير رمضان نعاودو اون ريبرون لو ترافاي نورمالمون ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. الفنان اللي قريب لقلبك؟ اللي قريب لقلبي من الشيوخه كاين زوج عمر الزاهر ربي يرحمه ويسع عليه وشيخ قروابي دايوغ سي بور سا شاركت في لو كليك هذا كي شاركت في الكونكور سيتي لو نو كي ما اتيري لو بلوس فوالا. الفنان اللي تحبي تقلديه؟ ما نقلد حتى واحد ستيل تاع صباح وحده يقولوا ستيل عندها لي جون اونسيان يقولوا على غينات يقولوا بصح انا ما نقلد حتى واحد يعني جي با دو بريفيرونس هكذا ربي عطى الموهبه حنا نخدموا عليها. الفنان اللي افتقدتيه؟ يعني اي انسان نفقدوه اللي يكون راح من هذه الدنيا نفقدوه اون بو با سيتي لا ليست لونغ. كاش واحد منهم عمر الزاهر ربي يرحمه. ربي يرحمه. كاش واحد ظلمك ولا ظلمتيه؟ بالك اليوم جات الفرصه قدام الكاميرا تقدري تقولي ما تسميش معليش صح يا ودي المسامح كريم الله يسمح. كاش واحد ظلمتيه انتيا بالك اليوم جات لوكازيون؟ جو بونس با ماشي واحد باش يشكر روحو ماشي اون بيرسون كي تري جونتي دونك ما شكيتش واذا كان غلطنا في كاش واحد الله يسامحنا. هذا هو. نقولي لك عثمان كيفاش تحس كي تكون تخدم مع صباح؟ نحس بالراحه حاجه الاولى باسكو الموسيقى باش تقدر دير الموسيقى لازم تلقى شغل راحتك فيها وكم صباح انا شغل نلقى راحتي معها توجو نخدم معها ديجا كاين شغالات بزاف من عندها اللي تعلمتهم توجو هي تكوريجيني فيهم ماشي كاين قدامي ولا صح كاين شيوخ ديالي نشكرهم بالمناسبه مي كاين شغالات اللي توجو تلقى فيهم عفايس تزيدهم لي صباح كي نلقى فيهم تما كي نغنيهم نلقى روحي نلقى راحتي نكون انس. يقولوا انه عفوا كنزا يعني يقولوا انه الصباح الاندلسيه عندها فضل على عثمان بن داود. عندها بزاف انا مازلني اماتير صغير راني جاي بالعقل ان شاء الله. بالعقل مازال الطريق طويله ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. لو كان تجيك فرصه بصح مع غير صباح تجيني فرصه عليها واحد اخر تخدم جوست ان ديتاي انا منهم نقول له اذا كان صاب طريق ايور باسكو سي كوم سا كون افونس ما نقدروش نبقاو مع انسان واحد بصح اون بارلون سا كاين ناس عاونتهم وراحوا يعني معليش حنا هذا هو الخطر اللي عندنا سي يفو بارطاجي نوتر سافوار ما نبقاوش نخلوه عندنا دوك اللي يعترف به يعطيه الصحه سينو صافي غيان سفينه تسير اون با با ريستي اي صافي بليزير كي نشوفوا هكا دي زارتيست يعاونوا لي جون طالون. انا الحمد لله كاع اللي جازوا على يدي راهم لحقوا مالغري انتي مازالك صغيره معليش مازالني صغيره صح مي فوالا جي كومونسي تري تو. مشاهدينا نروحوا الى ركن عادات بلادي مع زميلتي امينه. واش من ولايه رايحين نروحوها معك اليوم؟ الولايه اللي رايحين نزوروها اليوم ان شاء الله مشاهدينا يعود تاريخها الى عهد الفينيقيين. هذه الولايه محصوره بين البحر الابيض المتوسط وكل من ولايه قسنطينه عنابه القاله وجيجل. هذه الولايه يلقبوها بمدينه الفراوله. نشوفوا ضيوف تاعنا الى قدروا يكتشفوا شكون هي الولايه. عثمان الله ما على بالي فنانتنا طاطا نكتشفوها مع بعض. نكتشفوها معك. تقع سكيكدا شرق الشريط الساحلي. ولاية سكيكدا وكغيرها من الولايات الأخرى مازالها متمسكة ومحافظة على عاداتها وتقاليدها لتميز شهر رمضان الكريم. وبالرغم من انفراد هذه الولاية ببعض العادات خصوصا فيما يتعلق بالأطباق التقليدية لتميز الميدة السكيكدية عن غيرها كما الجاري ليمثل طبق رئيسي بالإضافة إلى تريدة لعادة ما تكون الطبق الثاني. كذلك البريك اللي عنده أهمية بالغة لدى السكيكديين. وما ننسوش الحملحلو بحيث الميدة السكيكدية ما تخلوش من هذا الطبق. الأسرة السكيكدية عندها اهتمام كبير بالحلويات الشرقية اللي لازم تتشبح بها ميدة السهرة. وكذلك تتبادل العائلات الدعاوي فيما بيناتهم ويخلقوا بذلك أجواء عائلية رائعة.
عودة مجددا مشاهدينا. فنانتنا صباح، واش رايك في الفيتير؟ Quand ça parle de l'Algérie, c'est très joli. On a un très joli pays. Surtout quand ça parle de la mer, littoral et tout. وبالنسبة للعادات والتقاليد تاع سكيكدين في شهر رمضان؟ هي عادة تاع الشرق. C'est pratiquement تاع الشرق. عندهم كما شفنا في الفيتير الجاري عندهم دي بلا ما يخالفوهمش يعني في لي سواري رمضانيسك. نعودوا لك عثمان، فيتير واش رايك فيه؟ بابا انا واش عجبني كاع عجبتني شريبه ديالهم هذاك واسمها الجاري شهاتني منها. كانت عندك فرصه انك زرت مدينه سكيكدا؟ لا ما رحت الجيجل، بصح الجيجل شغل يطيبوا كيما سكيكدا، كاين اطباق مختلفه تاع شويه عليهم كيما هذاك الجاري كليتو في جيجل. كليتو في جيجل. فنانتنا صباح، كان عندكم يعني اطفال صاموا لاول مره في العائله؟ وي من ياس كاين يعني تقليد يديروه بعض العائلات كي الولد صغير يصوم اول مره، وشنو هو التقليد اللي ديروه نتوما؟ احنا بيرسونيلمون ما عندناش التقليد هذا. جينيرالمون في ناس شرشال بجايه هما عندهم هاد التقاليد. حنا اون شوشوت لونفون هذاك اللي يصوم هذاك النهار. دونك سي لا اون بريفيرونس ولا نعملوها له. ما عندناش اون تراديسيون اكس يعني فنانتنا صباح تقدر تقول لنا واش من المنطقه هي؟ انا من جيجل. الله يبارك. وشفتي اختلاف بين الاطباق اللي يطبخوهم مسكيكدين والجيجليين؟ ابار لا شوربه حنا عندنا فريك، هما عندهم جاري ندار بالشيشه و اكزاكتومون. مي سينو مي نعملوا حنا ثاني باسكو من الشرق ما فيهاش اون بريفيرونس، ناخذوا شويه من عند بعضنا. يعطيك الصحه. الله يحفظك. عثمان، نفس السؤال اللي سالته صباح. حنا العادات ديالنا كي واحد يصوم كي يكون صغير يصوم لا بروميير فوا يديروا له كاس شربات ويديروا له خاتم تاع فضه كي يشرب. حنايا من الجي، حنا من الجزائر من عاصميين. الله يبارك. يصوم لا بروميير فوا هكذا نديروا له، نعطوا له حمل حلو، نديروا له شغل غير عفسه حلوه. بلا الدراري صاموا هذا العام ما عندناش، لا مازالهم صغار. ربي يحفظهم. يعطيكم الصحه. عاوده لك كنزه. نروحوا نديروا بقاله. هاد البقاله نريوها على ضيوفنا اليوم اللي جاونا. يلا كنزه. صحابك ما تجيش باش نعقد انا معليش عقدي. نوي برك ان شاء الله ان شاء الله. انا نقول لكم عقدوا نوي ان شاء الله كيقولوا هكذا انساني اكزاكتومون. فوالا مشاهدينا كالعاده نعقدوا نويو والفال يقول بسم الله بديت وعلى النبي صليت وهذه البقاله على ضيافنا نويت. الشمعه يا الشمعه الضوايه، لو كان نعرف واش بيك نمسح هذيك الدمعه من خديك ونرد وجهك مرايه. يا ربي يا معبود اقبل دعايا، يرجع لي الزهو زمان ويا عيال حبيب قاعد معايا. ان شاء الله مشاهدينا يخرج الفال كيما نويتوه. امين ان شاء الله. ان شاء الله يخرج الفال كيما نويتوه. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. صباح واش رايك تسمعينا مقطع؟ وي افيك بليزير. من عندي أنا ندعى ومن عندك القبول، والحاجة ما تكون فيها تعطيلة. من أمرني بالصبر والتوكل، هو يصرف همومي ذاتي له حيلة. والله ما بديت التوسل حتى تيقنت من قدرتك الجليلة.
من نبي الأوزار يا من نبي الأوزار سيدي دهر انحنى والعمر غادي كتر لي استغفار وارجع إلى رب العباد ولرسول الله سيدي رسول الله يا سيدي ارجع يا مسكين يا من مضى عمره بحالي قد جست الستين وانت في بحر المحالي الغبا في الدين فازوا بها أهل الكمال الأعمار قصار الأعمار قصار سيدي والقبر كل يوم ينادي كتر لي استغفار وارجع إلى رب العباد ولرسول الله سيدي رسول الله يا سيدي لا تخدم سلطان أصلك ولا تجلس حواله اتيقن وضمان اللي عطاك الله تناله لو يتعب إنسان ما ياخد إلا معطاله الرب الستار الرب الستار يا سيدي عالي توكلي واعتمادي كتر لي استغفار وارجع إلى رب العباد ولرسول الله سيدي رسول الله يا سيدي رغب في مولاك هو الذي يعطف ويمنع من خلقك ونشاء إذا تعيتوا ليك الشفاء الحسن عطاك وانت ما تدري ما تسمع ارضى بالأقدار ارضى بالأقدار يا سيدي إذ كنت من أهل الرشاد كتر لي استغفار وارجع إلى رب العباد ولرسول الله سيدي رسول الله يا سيدي بالصلاة على محمد نبتدي هذا النظام نبتدي هذا النظام والرضا دايم مؤبد على الصحابة الكرام على الصحابة الكرام أبو بكر ثم المجد وعثمان وعلى الإمام وعثمان وعلى الإمام ذكرهم يفجي غياره ذكرهم يفجي غياره سادتي أهل الشرف الله الله مقصد الهادي المبارك نبينا عين الشرف الله الله يا حبيبي يا محمد صلوات الله عليك صلوات الله عليك يا مزمم يا مؤيد سعدة الإسلام بك سعدة الإسلام بك ناري في ضلوعي توقد والعقل طاير إليك والعقل طاير إليك سعد من أتى وزارك سعد من أتى وزارك وبرزمزم واخترب الله الله نقصد الهادي المبارك نبينا عين الشرف الله الله
يعطيك الصحة اليوم زهيتينا الله القعدة. يعيشك الله يحفظك. بارك الله ميرسي فيك. الله يعيشك. مشاهدينا نروح إلى ركن رمضان بالناس مع أمينة. موضوعنا النهار اليوم مشاهدينا كان حول التبذير في شهر رمضان. قبل ما نشوفوا الفيديوهات كالعادة نرجعوا لضيافنا. صباح، نعم. التبذير في شهر رمضان. كاين الناس يصاف با جيري. الانسان كيكون صايم يتشهى، دونك هذيك شهوه يجريها يشري كل شيء ويدخل للدار، من بعد ما يحسبش باللي هذاك الشيء يروح. كاين الناس اللي عندهم هذاك ليسبري يصدقوا، كاين اللي لا كاين اللي حاشاك يرموه وكاين الناس اللي ما قادرينش لهذاك الشيء اللي رانا نرمو فيه. دونك دو بريفيرونس الواحد يشري قسمه يستهلك. ديجا الجيري لي بارمي لي بيي لو بلو لو بورسونتاج تاع الخبز اللي نرميوه حنا الاولين. صح. واش رايك بناتنا صباح نروحوا نشوفوا واحد صبر الاراء ونشوفوا واش قالوا المواطنين. تري بيان. يلا مشاهدين نشوفوا الفيديوهات. اللي يبدر سي با بيا، ربي ما يحب والعبد ما يحبش، حنا ما نبدروش اون توكا من الناس اللي يبدروا يعني وما ينقصوا التبدير هذا. اوليو انت عندك 5 دراري شري 3 ولا وراكي تعجني في الدار، علاه تروحي تشري 5 ولا 6 وترميهم في الزبل؟ سي با بيان، ماشي مليح. تو دابور صحة رمضانكم كامل شعب جزائري. التبذير كي نشوفوه هو من عادة سيئة بزاف عند سورتو دوكا العائلات راهم ياكلوا. علاش ما يطيبوش قيس؟ علاش ما يطيبوش غير هذيك لا فامي؟ هما 8 من الناس يطيبوا 8 من الناس، على يطيبوا بليس كو شحال علاش يطيبوا زعما ما على باليش، وتلقاهم يخسروا ويفسدوا ويطيبوا هذه شلاضه هذه شربه هذه بوراك. طيبوا قيس وكلوا قيس، ولا فضلتوا ولا كانت زياده صدقوه. هم كاينين الناس والله ما ياكلوا والله ما يشربوا، بالك تلقاهم يشربوا الحليب وياكلوا التمر، ما عندهمش ماكله. دايوغ لقيتوا روحكم طيبتوا بليس كو شحال نتوما في هذاك لو نوب. صدقوا للناس، هم كاينين ناس ما كلاتش وناس مسكينه يتباد. يا ناس شوفوا ليهم، شوفوا يا عباد ربي، شوفوا للناس ما تاكلوش. نشوفوهم يدخلوا الحوانت، نشوفوهم يدخلوا باغ اكزومبل لي بوش يدخلوا يشروا قدام الباب وهما قاعدين، ما يمدوا لهمش ميم با 1000 فرنك ولا 2000. يا سيدي شريت موصل اللحم لقيت واحد قدام الباب، عطي له موصل اللحم. فاش حتدي منا صح ولا لا؟ فاش حتدي؟ علاش دخلتي شريتي باطا قهوه وشريتي هذيك؟ فاش حتدي عليك تعطي لها باطا طوماطيش تشري ما على باليش؟ شري وصدقوا، ما عنده والو. صدقوا يا عباد ربي، صدقوا وما تبدروش. عدنا مشاهدينا. عثمان، واش الفيديار تبدير شهر رمضان؟ كي نقولوا تبدير شهر رمضان الناس يعني طيب فوق اللازم ومن بعد تروح هذيك الماكله كامل. يعني قبل ما نولوا للتبدير وحاجه تاع الماكله والاخر، نورمالمون شهر رمضان هو شهر تاع عباده وفران. نورمالمون في الماكله كيما طيب في الفطور طيب في رمضان، باسكو ماشي صح لازم تاكل وصح كي تصوم كيفاش تعبد ربي، باسكو هو شهر تاع عباده. وهادو هما اللي يبدروا والاخر انا نشوفوا فيها بلي ما كاش واش تقول، ما كاش يعني خصوصا ربي يهديهم وخلاص. يعني خصوصا في ماده الخبز. وفي ماده الخبز هاو كيما دوك سمعت انسان قال لك في 4 ايام 10 ملايين خبزه، قال لك رماوها هكذا، ما عندكش واش تقول. نورمالمون هادو هما العباد اللي يرموا الخبز هكذا يحاسبوه، نورمالمون تخرجين لوا هادو يتحاسبوا. هذه تقول واحده ويصوم على الماكله ماشي يصوم باش يتقرب. هذه شهر تاع عباده وشهر تاع وحنا في بلد مسلم امه مسلمه نروحوا للتبديل نورمالمون حنا اللي ننهيو على هذا التصرف. صح ربي يهدينا ان شاء الله. هذا معك امين. اهم المشاريع صباح. Actuellement, on est en train de travailler justement نوعا ما pour des chansons جدد ان شاء الله. وكاين شي حاجات نخلوهم في سطر باسكو تعطلنا شويه مع رمضان ايتو، دونك نستناو ان شاء الله نشربوا الماء ومن بعد اون فيغا. دونك انا راح نشوفوكم كيف ان شاء الله. وي تري بيانتو ان شاء الله. سيتاني داك كتب ربي واللي كان في الحساب كملناه ان شاء الله. سيتاني نعاودو نولو بوركو با ليميسيون باش نعرضوا الخدمه تاعنا. نو سي ان كليب. معليش نحرقوا شويه. معليش حرقوا. سي ان كليب اي شونسون. كاين 2 شونسون اللي راهم واجدين. وحده سي اون ريبريز اللي من التراث الجزائري. شكون الاسم؟ ما نقولوش. راني حرقت لك شويه من اي لا دوزيام شونسون سي اون نوفيل شونسون داير من تلحيني بمساعده البيانيست تاعي والشاعر عبد الرزاق طوبال. فوالا ان شاء الله فيها خير. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله نشوفكم. الله يحفظك. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. عثمان
مشاريع مور شهر رمضان كاش حاجه جديده ولا مو شهر رمضان ان شاء الله المشروع ديالي راهو مع صباح مشروع واحد باغي كاين معهد الوطني تاع الموسيقى دوك نعاودو نوليو ان شاء الله مور رمضان ان شاء الله قرطبة دالجي مع سي كاتب نجيب اون بليس لا قرطبة نسيت لا قرطبة باسكو دوكا هاد فهاد لو مو هذا ان شاء الله غنكونو كونجي قرطبة دالجي تما من نولو 16 سبتمبر. On peut pas laisser l'association. Normalement l'association c'est une deuxième famille. Bien sûr. كيما انت كبرتي معاها سي صا. Oui. انا كاتب نجيب pour moi c'est un frère. باسكو بون عندي شيوخه واحد اخرين من غيره بصح هو اللي كان طولت معاه ومازلنا دايوغ الي سو لا باغيت دو كاتب نجيب لوركيستر فيمينا ناسيونال هو اللي راح حاكمه وراني معاهم انا ثاني دونك من هذا المنبر جادور ترافاي افيك كاتب نجيب مالغري شويه واعر في شخصيته ولكن واعر تعلمي معاه اكثر قلب طيب ويحب النفعه تاعنا كامله وينصحنا بور لو بيان وي. امينه كلمه ختاميه. نشكر ضيوفنا اللي شرفونا اليوم بحضورهم. حنا اللي نشكركم على هذه الضيافه وحسن الضيافه سورتو ومتعتونا بهذه المقاطع يعطيكم الصحه وان شاء الله نلتقيو في مازال في قعدات اخرى ان شاء الله وتجيبوا لنا كي يديروا الكليب تاعهم يجوز عندنا سا سري افيك ان غران بليزير ان شاء الله يا ربي ان شاء الله حنا ثاني الله يحفظك صحه سحورك. مشاهدينا الكرام ما بقى لي نقول لكم غير صحه سحوركم ونلتقيو غدوه ان شاء الله. صباح كلمه ختاميه. انا دابور نشكركم على حسن الضيافه جو سالو ما فامي من هذا المنبر وان شاء الله نصفوا القلوب برك ان شاء الله والله سورتو في هذا الشهر في شهر رمضان منا نسقموا شويه باسكو الحال صح الله يجعل الخير في دنيانا والله الله يجعل الخير. اتمنى كلمه ختاميه. ميرسي بور لانفيتاسيون شرف ليا كبير باسكو سي لا بروميير فوا ندوز في لا تيلي. مرحبا بك معنا صافي بليزير واش نقول لكم يعطيكم الصحه والشرف يعود لكم ان شاء الله. بارك الله فيكم. مشاهدينا إلى هنا نصل وإياكم إلى نهاية عدد اليوم من برنامج قعدة الأحباب. نتمنى إن شاء الله كنا خفاف عليكم. أنا ما بقى لي غير نقول لكم صحة سحوركم في أمان الله. بسم الله بديت وعلى النبي صليت وهذا البقى لنيت. نبعث لكم دموعي في مشوار زرق ونبعث كلامي في بريات حرق. ما ننساكم يا ناسي بحق مكة وبلاطها الزرق.